بسم الله على بركة الله. مرحبا بكم في القناة ديالكم بي دي اي. اليوم غادي نحاولوا نديرو بتيت فورماسيون سيرتو بالنسبة لي ديبيتون ou bien les stagiaires, les nouveaux stagiaires. غادي نحاول ندير la formation comment créer un fichier comptable ou bien un dossier comptable في واحد logiciel ou bien logiciel سيش comptable, c'est son comptable اللي هو معروف انه فيه بزاف لي فيرسيون، فيه فيرسيون 10 11 et 16 etc. حنا غادي نخدمو على لا فيرسيون 16 اللي هي كتوفر عندي. دونك بالنسبه لي فيرسيون كاملين ما فيهمش الاختلاف بزاف في لي فونكسيون ديالهم. دونك كومون كريي ان فيشي كونطابل او بيان ان دوسي كونطابل باش تخدم عليه سوسيتي اللي انت خدام عندهم او بيان اللي كتخدم ليهم. دونك برومييرمون اون كليك سور فيشيي نوفو. دونك هنا كتسمي لا سوسيتي ديالك باغ اكزومبل نسميوها فيدوسيير باغ اكزومبل كازابلانكا fiduciaire Casablanca. Donc toujours en garde oui, ماشي مشكل تخلي وي. clique sur suivant. Donc هنا كدير l'activité ديال la société ou bien الباجة العمل ديالها. Donc par exemple prestation juridique et comptable, par exemple prestation comptable الشركة شنو كتعمل. Donc l'adresse ديال la société rue 22 dans Casablanca على حسب الادريس اللي كاين في لو ستاتيو ديالك ديال لا سوسيتي. دونك المعلومات اللي متوفرين عندك كديرهم الكود بوستو ديالك ديال لا فيل كازابلانكا باغ اكزومبل. هذا غير اكزومبل. دونك فين كاينه، واش كاينه في كازا او بيان اكادير او بيان على حسب الريجستر كوميرس. دونك كاملين هاد المعلومات هادو ماشي مشكل. ماروك ليدونتيفيون فيسكال ديال لا سوسيتي او بيان ليف. هنا المعلومات باغ اكزومبل التليفون الفاكس الا كان متوفر عندك كديرو كتضيفو من هنايا. اون كليك سور سويفون. دونك هنا دات دي ديبي ديكزارسيس او بيان دات فان ديكزارسيس. هنا كنهضرو على لاني ديال ليكزارسيس. دونك حنا في 2020. دونك tu fais ici le 1/1/2020 jusqu'à le 31/12/2020. هنا كتكليك سويفون. هنا كتختار الموني ديال البلد اللي فيه. حنا في المغرب دونك ما كنتعاملش بالاورو، كنتعاملوا بالدرهم. هنا كدير دي اش سافو دير درهم. دونك كليك سور سويفون. دونك هنا كيقول لك دير لي شيفر ابري لا فيرغول. بيان سور كيكونوا عندنا ديما دو شيفر، كدير هنا دو. دونك الا عطالك اوتوماتيك كتخليها، ما عطاش لك كتكليكي دو. هنا الفيرغول كدير الفيرغول. دونك هنا دونك كود ديزو حنا كنتعاملوا ب ام ا دي ماد. دونك اون كليك سور سويفون. سي بون. هنايا كيعطي فهاد المنيو هذا كيقول لك واش تغاردي البلان كونطابل او بيان او لي كود جورني لي كود جورنو و لي توتال دو تاكس اللي كاينين بار ديفو في لا باز. حنا ما غاديش نختارو حيت لو كود جورنو و لو تو تاكس و ديال كيكونوا ديال فرنسا. دونك ما عندناش بهم غرض. دونك حنا غادي نكريو ان بلان كونطابل ديالنا و الكود جورنو لي كود جورنو ديالنا جورنو سيزي ديالنا. دونك كليك سور هاد le menu le paramétrage. Donc on clique sur suivant. دونك هنا كيقول لك فين غادي تحط لو فيشي ديالك وبيان لو دوسي ديالك. دونك هنا كدير باركورير. دونك هنا كتسميه فيدوسيير كازابلانكا. سي بون. دونك كتسميه. دونك اونغيستري كتسوفغاردي في لو بيرو ديالك وفي البوست طرافاي ديالك. دونك اون كليك سور فان. دونك ملي كنديرو كيتي
كتجي كتلقاه هنايا في لو بوست دو ترافاي ديالك في لو بيرو. فوالا كليك سور لو دوسيي دو كليك دونك كيتحل عندك لو دوسي ديالك. دونك بار لا سويت في لا فيديو الماجيه ان شاء الله غادي اون فا ايسيي دو باش نديرو كومون كريي جورنو دو سيزي. ها هو خاوي عندنا كومون كريي ان بلان كونطابل كيفاش نعملوه وكيفاش نابورتيو و بلونتيير و لي بلونتير و لي تو تاكس. دونك نتمنى هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منها. دونك كوراج الى الملتقى ان شاء الله في لا فيديو الماجيه. مع السلامه.